السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا معايا هذه الوصفة. اليوم غادي نقدم معكم واحد الوصفة لعلاج السعال. فكنحضروا واحد المحلول طبيعي لعلاج السعال، مشاكل ديال السعال والزكام. فنخليكم مع المقادير الفيديو والطريقة في نفس الوقت. فاول حاجه كنستعملوا في هذه الوصفه هي اللفت الابيض. فكناخذوا اللفت الابيض بهذا الشكل هذا، نحاولوا ناخذوا اللي كيكون ما فيهش الدواء. ما لقيناش فنحاولوا نغسلوه مزيان بشويه الخل، باش هكذا كنحيدوا منه المواد الكيميائيه اللي كيكونوا كيستعملوا في الزراعه. فغادي نشد هذه لفته متوسطه، ما كبيراش بزاف وفي نفس الوقت ما صغيراش. فغادي نقشرها. سمحوا لي الفيديو ما تيبانش بان كنقشر، ولكن على العموم فكنقشر اللفته عادي كيف كلشي كيعرف كيفاش يقشر اللفت. فكنقشر اللفته كيف قلت لكم من بعد ما كنغسلها مزيان. ضروري كنغسلوها مزيان، نحيدوا منها ديك القشره ديالها باش كتحيد منها جميع المواد الكيميائيه اللي كيكونوا فيها. فهذه وصفه طبيعيه وصحيه ومجربه 100%، فغادي تعجبكم. من بعد ما قشرت اللفته بحال هذا الشكل هذا، فمن بعد ما قشرت اللفت غادي ناخذ الحكاكه. فمن بعد ما قشرتها بهكا، فانتم كتبان لكم بان نقيه ما فيها لا قشره لا حتى شي حاجه نهائيا. فغادي ناخذ الحكاكه اللي كنحكوا بها الخضره وواحد البواطه، وغادي نحك ديك لفت حبه وحده. ممكن انكم تستعملوا بواطه ديال التزاج، كيف ممكن انكم تستعملوا بلاستيك كيف درت انا، فماشي مشكل بحال بحال. فغادي نحكوا هاد اللفته في الحكاكه اللي كتكون رقيقه، اللي كيكونوا السنان ديالها رقاق. غادي نحكوها كامله، يعني نحكوا ديك اللفته مزيان كامله، نعطوها وقت حتى نحكوها. فكيف قلت لكم هذه وصفه فعاله وخصوصا للاطفال، فغير جربوها ما غاديش تندموا عليها وعلى ضمانتي. فمن بعد ما حكيت داك اللفت بهذا الشكل هذا، فكيجي بهذا الشكل هكا كيبان لكم. فغادي نضيف عليه 2 المعالق صغار ديال السكر سنيده، اولا معلقه كبيره عامره ديال السكر سنيده. فهاد الحجم هذا بالنسبه للمعلقه الصغيره. غادي نخلط مزيان هذا الخليط ديال السكر سنيده واللفت محكوك. فكنخلط الخليط مزيان حتى كتجانس ليا السكر سنيده مع داك اللفت المحكوك. فتنخلطهم مزيان بحال هذا الشكل هذا، فما تبقاش كتبان لينا سنيده. من بعد غادي ناخذ واحد الكاس اولا قرعه اللي موجود عندكم، كتوضعوا فيه الخليط. فكتبان لكم ان الخليط ما فيهش الماء، ومن بعد غادي يطلق سائل، يعني غادي يطلق الماء ديال اللفت. فهكا كيكون بهذا الشكل هذا. فغادي نغطيه بالسلوفان، او الا عندكم قرعه فكتسدوا بالقرعه بالغطاء ديال القرعه. فكيف قلت لكم غادي نغطيه بالسلوفان بهذا الشكل هذا، وغادي نخليه لمده 8 سوايع. نخليوه لمده سوايع، فغادي نديرو مع الصباح بكري ونخليوه غادي نستعملوه بالليل. فكيبقى تقريبا 8 سوايع او اكثر، فماشي مشكل. من بعد ما دازت 8 سوايع فهانتوما كتشوفوا كيفاش كيولي. فغادي نحيد السلوفان. ها هو تيبان بانه طلق واحد السائل، فبحال شكل السيرو. هانتوما كيبان لكم بانه طلق واحد الماء. فهذاك المحلول هو اللي كنستعملو في علاج السعال. فهذه فهذه وصفه فعاله، جربوها وما غاديش تندموا عليها. فغادي ناخذ واحد الكاس، وغادي ناخذ الصفايه ديال القهوه اللي كنصفيو بها القهوه، وغادي نصفي بهذا المحلول هذا الخليط هذا، باش نحصلوا على واحد المحلول اللي كيكون مصفي من داك اللفت. ممكن انكم تتناولوه هكا كي بغيتوا، ولكن بالنسبه للاطفال فمن الاحسن انكم كتعطيوهم داك السائل كيشربوا هكاك احسن. فكيف قلت لكم كنصفيو هذا المحلول هذا كنتناولوه يعني فاش كنبغيو نعسو. قبل ما نبغيو نعسو كنشربوه كامل داك المحلول. صافي هذه هي الوصفه. فهذا هو الشكل ديالها. كنصفيو مزيان داك الخليط مزيان من يعني داك الماء كنصفوه مزيان من داك اللفت. فكيف قلت لكم هذه وصفه مجربه، وانا هذه هي الوصفه ديالي اللي كنستعمل بالنسبه للزكام وبالنسبه للسعال خصوصا. فكنحصلوا على هذا المحلول هذا. فهانتوما كيبان لكم الشكل ديالو كيفاش كيجي، او سيرو مركز بهذا الشكل هذا. كيف قلت لكم كنتناولوه بالليل قبل ما كنعسو. فمن الاستعمال الاول كتحسوا بالفرق، فتقدروا تستعملوا مره واحده فقط وكيجيب الله الشفاء.
فنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، واكيد انكم غادي تجربوها، وان شاء الله غادي تنال الاستحسان ديالكم، والله يجيب الشفاء للجميع، الناس الكبار والناس الصغار وكل شيء. وصدقوني هذه وصفه امنه على وليداتكم، فما تخافوش منها، جربوها وانتم مأكدين ومطمئنين بانها وصفه فعاله ان شاء الله وصحيه وما فيها حتى مشاكل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.